يقول لك تجيبي لي مدامه وحتى هكا وحتى هكا وحتى هكا باش ندبر لك خدمه. تقعدي ديري هكا، تقولي obligé نخدم باش نخدم، الا قلي باش ندبر دراهم باش نعطيهم لهذه الاولى والزوجه، الا قلي باش نروح معاه l'hôtel باش نبات معاه. واذا ما عجبتهش ولا ما على باليش انا، يقول لك الا تعطيني tant، par exemple 5 مليون ولا 10 مليون، هو يدمرك لل milieu بلا ما تعبي. انا هذا الدعاره كيش دخلت انايا لل milieu، كيش دخلت باش حكموني للدعاره، لا غالب عليا. شرعنا كانوا مدامات، كنا احنا بزاف مدامات طاحوا علينا في دار، قعدنا 3 اشهر، قعدنا 3 اشهر، 3 اشهر غير في الشرع، parce que شرعنا في ال début روطاردونا، ومن بعد شرعنا وعطاونا 4 ans، 4 سنين حبس، ومن بعد عاودنا بينا ما كسرنا الشرع وكلش، عطاونا براءه. دروك انايا نروح باش نخدم يقول لك كاغط الوسخ، تروحي باش تخدمي تدبري خدمه تقولي حلاليه، وين راه الحلال؟ تروحي باش تخدمي بالحلال يقول لك روحي رقدي معايا، هذا حلال؟ هذا ماشي حلال، يتسمى حرام. انا ن préférer نقعد في هذا ال milieu، c'est mieux. كما قال لك، ماني رابحه لا ربي لا العبد. عند الناس كي تفوتي عليهم يقول لك هذيك خامجه ما تسواش. تشوفي روحك في chambre مع واحد شيباني مقرقب شارب، سنيه طايحين، خانز، يقلع حاشاك الصباطه وما تعرفيهش، وزيد يقعد ي négocier معاك، لا نعطيك tant، تروحي الساعه الفلانيه. لو كان ماشي الراجل هو اللي يدمرك تدخلي ال milieu، impossible مادام تدخل milieu وحدها. اللي قلت لك عليه يخدم ي provoquer المدامات باش كيما نقولوا حنايا هو يلعبها لهم بال costume ويجي، ما كاش مشكل، y a pas de problème، نتهلا فيك ونديك وهكا وهكا وهكا، ومن بعد يقيسهم برا، يعريهم، يديلهم ذهبهم، يديلهم قشهم، يديلهم صوالحهم، يديلهم les pièces تاعهم. تلاقيت به انا déjà نعرفه avant، parce que صاحبتي كانت كاريه حداه، كنت نتلاقاه، كان يضحك معنا normal، gentil، يضحك يزعق، زعما ما كانش عند مع انا. ما يبانش باللي عنيف. ما يبانش، ما تبانش عليه. مع اللي يخدم في ويكذب على المدامات، هو كي يخرج مع المدامات ما يقولوش انا نخدم في، يقولوا انا نخدم procureur، باش كي ديبوزو plainte بيه هو يخاف، يقول كي ديبوزو بيا plainte. الكثره الكثره يقول لهم انا procureur. ريحنا جمعنا هكا، انا déjà صاحبتي déjà هذه جارتي وصاحبتي و même temps هي déjà كريساها، بصح ما بغاتش تخبرني، ما حكاتليش، خافت، مش عاد خافت تقول لي. بالك مناساها. الله يعطيك الصحة، الله أعلم. خافت تقول لي، تقول لك كاش ما يدير لي من يخدم معاه. هو كذب عليها، هو قالها أنا نخدم procureur، تقول لك كاش ما يدير لي، يطيح عليا la police وانا نخدم في ال milieu، يزكر فيا. déjà قالتها لي، قالت لي يخدم procureur وانا خفت يزكر فيا. قالت لي اشتاقيته في البار، جمعتها معاه. انا ما نكذبش عليك، ما انا ما نشرب ما نكمي، خاطيني هاد صوالح، ما نكمي ما نشرب، خاطيني كاشيات، خاطيني هاد صوالح. جمعت معاهم، ما هو وصاحبه واحد اخر يخدم. قال لي تروحي تخرجي معايا؟ قلت له ما نكذبش عليك، نروحوا l'hôtel. ومن بعد قلت هذا عرف كلش، مع اللي هي ما خبرتنيش. قلت ما كاش مشكل، y a pas de problème، انا نعرف الدار، نعرف مول الدار، ما عنديش problème. كما كان الحال، قلت له اعطيني دراهمي، قال لي لا، ما نقدش نعطيك دراهمك l'avance. قال لي تعرفيني كلش، ماشي انا اللي عندي problème. تفاهمنا على 5000 دينار، على 500 الف. كي دخلنا la chambre وكلش قلنا، قال لي نرقد معاك؟ ما نكذبش عليك، قلت لها sans impossible. donc هو déjà خلاط، على بالي بلي يخرج مع مدامات بزاف، بصح انا ما على باليش بلي يخرج معاهم. هو من قلت له كيما هكاك، شغل على بالك وجهه تبدل، visage تاعه تبدل complètement، ولا agressif. Parce que كاين مثقفين، des médecins، des profs. كاين des procureurs، كاين طباء، كاين. والكثره البلاصه هذه اللي نروح لها غير les hommes de classe، كاع بدراهمهم، كاع بخير عليهم، زعما ما خاصهمش. كثره كاع متزوجين. كما قال لك، انا ما ناكلش غير الطعام ولا ناكل غير السلطه كما يقولوا هما، ولا ناكل غير الفلفله ولا ناكل، نبغي ننوع، نبغي ساعات لحم، ساعات مرقه، ساعات كما يقولوا هما نبغي نبدل. كيفاش احنا بغيتنا نعيشوا غايه؟ وين تروحي، الجهه اللي تروحي لها ما تلقيش، كما نقولوا ما تلقيش روحك. تروحي تخدمي الا قلاه يدي عنده intérêt من جون. شا نقول لهم؟ ال milieu هذا زعما يكذب عليها اللي يقولها ال milieu هذا مليح. الاولى الزوجة ما تغويها حتى ما تشوفها لابسه غايه، خاطش هذوك دراهم الحرام الاولى، والزوجة ما جابتهمش بال facile. ثالثة حتى صرا فيها بزاف صوالح، يقريسوك، كاين اللي يخسر لك وجهك، كاين اللي يخسر لك ال corps تاعك، كاين اللي تموت، كاين اللي يعطيك كاشيات، كاين اللي يدير، كاين اللي ذكر فيك متأمل، كاين اللي يفوت عليها 15 20 واحد.